اهلا بكم في فيديو جديد اللي حنخدم فيه تيشيرت في صورة تاع unicorn. جبت un t-shirt ونقصت له شوية من الطول تاعو، جبت la photo imprimée تاع ال unicorn ونقلتها في التيشيرت ولونته باللون الابيض avec un blanc nacré et un peu de turquoise. دركا بالنسبة للعينين درت un bleu foncé مع un bleu شوية clair عليه مع le blanc ومزجتهم مع بعضهم بطريقة ونتحصل على لون يكون dégradé هكذا، وندير شوية تاع le noir في وسط العين. بلا ما ننساو les cils شفار تاع ال unicorn bien sûr، parce que هذا c'est un t-shirt تاع بنات. Avec un peu de blanc داخل العينين، وهكذا العين تاعي راهي كملتها. نجيب شوية تاع le rose مع le blanc نمزجهم مع بعضهم بالطريقة هذه باش نتحصل على ورده. نزيد لها شوية تاع le blanc لداخل هكذا، oui bien sûr بلا ما ننسى الوذن تاع ال unicorn هكذا. نجيب le verne colle ونحطو كيما راكم تشوفوا la couleur تاعو راهي في الابيض، donc لازم نخليه ينشف شوية يولي اللون تاعو شفاف باش نقدر نحط فوقو la feuille à effet miroir dorée. ونزيد نجيب les cernes relief، donc خيرت des couleurs pâles، le rose، le turquoise، le mauve et le jaune هكذا. Et le cerne هذا ثاني عنده l'effet gonflant، donc كي نخلص نخليه ينشف، وكي ينشف راح نقلب التيشيرت وندير عليه بالحديد شوية باش ما نطولش عليه بزاف هكذا باش يمد l'effet bombé تاعو. Donc انا راح نكمل ال cheveux كامل تاع ال unicorn بالطريقة هذه. Comme ça. مع quelques retouches comme ça. Donc هكذا نحط la feuille à effet miroir. Après نقلب التيشيرت ونحط قماش بينه وبين الظهر باش ما يلصقش فيه، ونجيب الحديد ونحدو. Donc هكذا مدلي l'effet bombé. نزيد نجيب la feuille à effet miroir كيما راكم تشوفوا هكذا، نحطها برك وين كاين le cerne colle ونديرها بصبعي باش تلصق. Après نجيب un galon ونلصقو في التيشيرت هكذا من التحت. هكذا راني كملت التيشيرت تاعي، j'espère يعجبكم. Mais bien sûr donc الطفلة عجبها بزاف وفرحت بيه et c'est l'essentiel. Donc نتمنى منكم دائما انكم تشجعوني وتتابعوني، وان شاء الله في فيديوهات اخرى ان شاء الله. ميرسي.